كيف؟ نظر يصلح ثاني يصلح. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد رضي الله عنكم. قال ما في شرح التجريد الصريح. قال سورة النساء باب قول الله تعالى وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى. عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها سألها عروة عن قول الله عز وجل وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فقالت يا ابن أختي هي اليتيمة تكون في حجر وليها تشركه في ماله ويعجبه مالها وجمالها فيريد وليها أن يتزوجها بغير أن يقسط في صداقها فيعطيها مثل ما يعطيها غيره فنهوا عن أن ينكحوهن إلا أن يقسطوا لهن ويبلغوا لهن على سنتهن في الصداق فأمروا أن ينكحوا ما طاب لهم من النساء سواهن. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها وإن الناس استفتوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعد هذه الآية فأنزل الله عز وجل ويستفتونك في النساء الآية. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها قول الله تعالى عز وجل في آية أخرى وترغبون أن تنكحوهن رغبة أحدكم عن يتيمته حين تكون قليلة المال والجمال. قالت فنهوا عن أن ينكحوا عمن رغبوا في ماله وجماله من يتامى النساء إلا بالقسط من أجل رغبتهم عنهن إذا كن قليلات المال والجمال. باب قول الله عز وجل يوصيكم الله في أولادكم. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال عادني النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأبو بكر رضي الله تعالى عنه في بني سلمة ماشيين فوجدني النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا أعقل فدعا بماء فتوضأ منه ثم رش علي فأفقت فقلت له ما تأمرني أن أصنع في مالي يا رسول الله فنزلت يوصيكم الله في أولادكم. لا بأس فيه ما يصلح كامل نص. يلا اقرأ انت اقرأ انت. بسم الله الرحمن انت اقرأ انت. بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنكم وبإليه قال باب قوله تعالى إن الله لا يظلم مثقال ذرة الآية. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أتى ناس النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامة فذكر حديث الرؤية وقد تقدم بكماله ثم قال إذا كان يوم القيامة أذن مؤذن تتبع كل أمة ما كانت تعبد فلا يبقى من كان يعبد غير الله من الأصنام والأنصاب إلا يتساقطون في النار حتى إذا لم يبق إلا من كان يعبد الله من بر أو فاجر وكبرات أهل الكتاب فيدعى اليهود ويقال لهم ما كنتم تعبدون قالوا كنا نعبد عزير بن الله ويقال لهم كذبتم ما اتخذ الله من صاحبة ولا ولد فما وكشنا ربنا فاسقنا ويشار ألا تغلوا ويشارون إلى النار كأنها سراب يهضم بعضها بعضا فيتساقطون في النار ثم يدعى النصارى فيقال لهم ما كنتم تعبدون قالوا كنا نعبد المسيح ابن الله فيقال لهم كذبتم ما اتخذ الله من صاحبة ولا ولد فيقال لهم ماذا تبغون فكذلك مثل الأول حتى إذا لم يبق إلا من كان يعبد الله من بر أو فاجر أتاهم رب العالمين في أن سورة من الذي رأوه فيها
فيقال ماذا تنظرون تتبع كل أمة ما كانت تعبد قالوا فارقنا الناس في الدنيا على أفقر ما كنا إليهم ولا نصاحبهم ونحن ننتظر ربنا الذي كنا نعبد فيقول أنا ربكم فيقولون لا نشرك بالله شيئا مرتين أو ثلاثة. وبه إليه قال قوله عز وجل فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم اقرأ علي قلت أقرأ عليك أنزل قال فإني أحب أن أسمعه من غيري فقرأت عليه سورة النساء حتى بلغت فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا قال أمسك فإذا أيناه تذرفان. قوله عز وجل إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. وبه إليه قال عن ابن عباس رضي الله عنهما أن ناسا من المسلمين كانوا مع المشركين يصيرون سوادهم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي السهم فيرمى به فيصيب أحدهم فيقتله فأنزل الله عز وجل إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. قوله تعالى إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح إلى قوله ويونس وهارون سليمان. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال أنا خير من يونس بن متى فقد كذب. هات سنة اقرأ. قوله عز وجل يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك الآية. عن سيدتنا عائشة رضي الله عنها قالت من حدثك أن محمدا صلى الله عليه وسلم كتم شيئا مما أنزل عليه فقد كذب والله يقول يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك الآية. قوله عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم. عن عبد الله رضي الله عنه قال كنا نغزو ومع النبي صلى الله عليه وسلم وليس معنا نساء فقلنا ألا نختفي فهانا عن ذلك فرخص لنا بعد ذلك أن نتزوج المرأة بالثوب ثم قرأ يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم. وقوله عز وجل إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام الآية. وفي ذلك قال عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال ما كان لنا خمر غير فديكم هذا الذي تسمونه فديها فإني لكم من أسئل أبا طلحة وفلان إذا جاء رجل وقال وهل بلغكم الخبر وقالوا وما ذاك قال حرمت الخمر قالوا أخرج هذه الكلاب يا أنس قال فما سألوا عنها ولا رجعوها بعد خبر الرجل. وقالوا عز وجل لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم الآية. وفي ذلك قال عن أنس رضي الله عنه قال خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط فقال لو تعلمون ما علموا لضحكتم قليلا لبكيتم كثيرا. قال فقط أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم لهم حنين. فقال رجل من أبي قال فلان فنزلت هذه الآية. وفي ذلك قال ابن عباس رضي الله عنهما قال كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم استهزاء فيقول الرجل من أبي ويقول الرجل تدل ناقته العين ناقتي. فأنزل الله عز وجل فيهم هذه الآية يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم
تسؤكم الآية حتى فرغ من الآية كلها. Bismillahirrahmanirrahim. Wabillahi qawluhu azza wa jalla qul huwal qadiru ala an yab'atha 'alaykum 'adzaban min fawqikum al-ayah. Wabillahi qala an Jabir radhiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-ayah qul huwal qadiru ala an yab'atha 'alaykum 'adzaban min fawqikum. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam a'udzu biwajhika aw min tahti arjulikum. Qala a'udzu biwajhika aw yalbisakum syi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam hada ahwan aw hada al-ihsan. Qaulu azza wa jalla ulaika alladziina hadallahu fa bi hudahum muhtadi. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu azza wa jalla ulaika alladziina hadallahu fa bi hudahum faqtadih. فبهداه مقتده فبهداه مقتدي. وبه إليه قال عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سئل أفي صاد سجدة فقال نعم ثم تلا ووهبنا له إلى قوله فبهداه مقتدي. ثم قال نبيكم صلى الله عليه وسلم لمن أمر أن تقتدي بهم أن يقتدي أن يقتدي بهم قوله تعالى ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وبه إليه قال عن عبد الله رضي الله عنه قال لا أحد غير من الله ولذلك حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. لا أحد أغير من الله لا أحد أغير من الله ولذلك حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ولا شيء أحب إليه المدح من الله ولذلك مدح نفسه. خذ العفو وأمر بالعرف والآية عن ابن الزبير رضي الله عنهما قال أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم أن يأخذ العفو من أخلاق الناس. قوله تعالى وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. عن ابن عبد الله قال عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قيل له كيف ترى في قتال الفتنة فقال وهل تدري ما الفتنة؟ كان محمد صلى الله عليه وسلم يقاتل المشركين وكان الدخول عليهم فتنة وليس كقتالكم على الملك. قوله تعالى وآخرون اعترفوا بذنوبهم الآية. وبه إليه قال عن سمرة بن جندب ما في وبه إلي من تزيدون هذا وبه إلي هذا في البخاري هناك ما في وبه إلي في الشيء عندك وبه إليه عن سمرة بن جندب هذا في البخاري هناك. قوله تعالى وآخرون اعترفوا بذنوبهم الآية. وبه إليه قال عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لنا آتاني الليلة آتياني وآتياني فابتعتاني فانتهيا بي إلى مدينة مبنية بلبن الذهب ولبن الفضة فتلقانا رجال ولبن وهو لبن ولبن فضة فتلقانا رجال شطر من خلقهم كأحسن ما أنت رائن وشطر كأقبح ما أنت رائن. قال لهم اذهبوا فقعوا في ذلك النهر فوقعوا فيه ثم رجعوا إلينا فذهب ذلك السوء عنهم وصاروا بأحسن صورة. قال لي هذه جنة عدن وهذاك منزلك. قال أما القوم الذين كانوا شطر منهم حسن وشطر منهم قبيح فإنهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا تجاوز الله عنهم. بارك تمام اقرأ
radhiyallahu anhum. Qala ta'ala wa kana 'arshuhu 'ala ma wa kana 'arshuhu 'ala al-ma an Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah 'azza wa jalla أنفق عليك وقال يد الله ملعى لا يغيضها نفقة سخاء الليل والنهار وقال أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماء والأرض فإنه لم يغض ما في يده وكان عرشه على الماء وبيده الميزان يخفض ويرفع قالوا تعالى وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى الآية عن أبي موسى رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته قال ثم قرأ وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه عليم شديد. رضي الله عنكم. قوله تعالى إلا من استرق السمع الآية. عن أبي هريرة رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنتها خضعانا لقوله كالسلسلة على الصفوان فإذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا للذي قال الحق وهو العلي الكبير فيسمعها مسترق السمع ومسترق السمع هكذا واحد فوق آخر وربما أدرك شهاب المستمع قبل أن يرمي بها إلى صاحبه فيغرقه وربما لم يدركه حتى يرمي بها إلى الذي يليه إلى الذي هو أسفل منه حتى يلقوها إلى الأرض فتلقى على فم الساهر فيكذب معها 100 كذبة فيصدق فيقول ألم يخبرنا يوم كذا وكذا يكون كذا وكذا فوجدناه حقا للكلمة التي سمعت من السماء. رضي الله عنكم. قوله تعالى ومنكم من يرد إلى أرض العمر وبه إليه قال عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو أعوذ بك من البخل والكسل وأرض العمر وعذاب القبر وفتنة الدجال وفتنة المحيا والممات. قوله تعالى ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وبه إليه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه وهل تدرون مما ذلك يجمع الله الأولين والآخرين في مصعيد واحد يسمعهم الداعي وينفذهم البصر وتدون الشمس يبلغ الناس من الغم والكرب ما لا يطيقون ولا يحتملون فيقول الناس ألا ترون ما قد بلغهم ألا تنظرون من يشفع لكم إلى ربكم فيقول بعض الناس لبعض عليكم بأدامي فيأتون آدم عليه السلام فيقول له أنت أبو البشر خلق الله بيده ونفخ فيك من روحه وأمر الملائكة فسجدوا لك اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه ألا ترى إلى ما قد بلغنا فيقول آدم إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبل مثله ولن يغضب بعده مثله وإنه قد نهاني عن الشجرة فعصيته نفسي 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 اذهبوا إلى الغير اذهبوا إلى النور فيأتون نوحا فيقول يا نوح إنك أنت أول الرسول إلى أهل الأرض وقد سبق الله عبدا شكورا اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول إن ربي عز وجل قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبل مثله ولم يغضب بعده مثله وإنه قد كانت لي دعوة دعوتها إلى قومي نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى إبراهيم فيأتون إبراهيم فيقول يا إبراهيم أنت نبي الله وخليله من أهل الأرض اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه
وإنه قد كان لي دعوة دعوتها لقوم نفسي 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 اذهب إلى غيري اذهبوا إلى إبراهيم فيأتون إبراهيم فيقولون يا إبراهيم أنت نبي الله وخليله من أهل الأرض اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول لهم إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله وإني قد كنت كذبت 3 كذابات نفسي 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 اذهب إلى غيري اذهبوا إلى موسى فيأتون موسى فيقول يا موسى أنت رسول الله فضلك الله برسالتي وبكلامه على الناس اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبل مثله ولم يغضب بعده مثله وإني قد قتلت نفسا لم أؤمر بقتلها نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى عيسى فيأتون عيسى فيقول يا عيسى أنت رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وكلمت الناس في المهد صبيا اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول عيسى إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبل مثله قط ولم يغضب بعده مثله ولم يذكر ذنبا نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى محمد صلى الله عليه وسلم فيأتون محمد صلى الله عليه وسلم فيقول يا محمد أنت رسول الله وختم الأنبياء وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فأنطلق فآتي تحت العرش فأقع ساجدا لربي عز وجل ثم يفتح الله علي من محامده وحسن ثنائي عليه شيئا لم يفتح على أهل القبر ثم يقال يا محمد ارفع رأسك سل تؤطى واشفع تشفع فارفع رأسي فأقول أمتي يا ربي أمتي يا رب أمتي يا رب فيقال يا محمد أدخل من أمتك من لا حساب عليه من الباب الأيمن من أبواب الجنة ورب شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب ثم قال والذي نفسي بيده إنما بين المصراعين من مصارق الجنة كما بين مكة وحميان أو كان بين مكة ومصر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن شهر رجب شهر فضيل مبارك خصه السلف الصالح بكثرة الاستغفار والتوبة للعزيز الغفار وذكر الله والصلاة على حبيب الله المختار محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وخصوه بقراءة كتب الحديث لأنه كان في الزمن القديم شهر إملاء الحديث كان في رجب، كان تملى الأحاديث على الطلبة من الأئمة المحدثين والعلماء العاملين، فلهذا خص رجب بقراءة البخاري أو غيره من كتب الحديث، حديث النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ولا يحتاج ترجمة ولا ما يحتاج؟ Bismillahirrahmanirrahim. Al-Habib Abdullah bin Abdullah beliau memulai dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW, yang mana kita bersyukur kepada Allah kita berada pada bulan Rajab, bulan yang dimuliakan oleh Allah, bulan yang dianjurkan oleh Allah untuk memperbanyak kita beristighfar kepada Allah dan bersalawat kepada Nabi kita Muhammad SAW. Kemudian
di antara amal yang dilakukan oleh para salaf kita pada bulan Rajab ini adalah dengan membaca salah satu kitab hadis, khususnya kitab hadis Bukhari atau kitab hadis-hadis yang lainnya. Kenapa dibaca pada bulan Rajab? Karena pada waktu dulu, zaman dulu, para ulama mengumpulkan hadis-hadis itu pada bulan Rajab. Makanya dianjurkan oleh salaf soleh untuk membaca kitab-kitab hadis pada bulan Rajab. فإذا قرأنا في كتب الحديث وسمعنا ذكر النبي محمد صلى الله عليه وسلم فينبغي لنا أن نرفع الصوت بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في كل حديث يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعت رسول الله عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ينبغي أن يجهر كل من سمع ذلك بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Maka kita dianjurkan untuk mengangkat suara kita ketika kita mendengar lafaz atau kalimat Rasulullah SAW seperti qala Rasulullah SAW atau sami'tu Rasulullah SAW. Sepantasnya kita untuk mengangkat kita untuk mengagungkan Nabi kita Nabi Muhammad SAW. فإنه قد ورد وعيد شديد في من يسمع باسم النبي محمد صلى الله عليه وسلم أو بوصفه ولم يصلي عليه فذاك هو أبخل البخلاء والعياذ بالله. Karena disebutkan dalam sebuah hadis bahwasanya ketika kita mendengar kalimat Rasulullah SAW dan tidak menjawab atas panggilan tersebut, maka orang tersebut termasuk orang yang paling bakhilnya. وأما في وبه إليه فذاك إنما هو إذا كان هناك سند قد تقدم وبه أي بذلك السند إليه أي يرجع ذلك سند الحديث الآخر إليه، وليس أول كل حديث عندما تقرأ وبه إليه ذاك ما ينبغي ذاك كان في صحيح البخاري الذي هو أصل التجريد عندما تقرأ ذلك تجد وبه أي وبهذا إليه أي للسند المتقدم أروي هذا الحديث، وليس في كل حديث من بدأ القراء قال وبه إليه. Untuk membaca wabihi wa ilaihi, beliau di sini menjelaskan kalau di kitab Bukhari itu disebutkan sanad-sanadnya, sedangkan di kitab Tajrid di sini kan ikhtisar. Jadi yang dimaksud wabihi hadhihi sanad ilaihi kepada sanad yang sebelumnya. Jadi karena di kitab Tajrid sini tidak disebutkan sanad-sanadnya, maka tidak perlu untuk membaca wabihi wa ilaihi qol. وهكذا جرت كتب الحديث في اصطلاحاتها. إذا بعض الاصطلاحات اختصرت كتابة لكن لا ينبغي أن تختصر قراءة. بعض الاصطلاحات كما يكتب ثناء اختصار حدثنا فلا يقال ثناء، كما في كتب الفقه قال حاجيم لا قال الشيخ بن حجر، ويقول قال حاجيم قال ميم راء، لا كتابة تختصر قال الإمام الرملي. هكذا ما ينبغي أن تختصر ذلك، بل ينبغي أن تأتي به في النطق تاما، إنما اختصره أولئك في كتبهم اختصارا في الكتابة، لكن ما ينبغي أن يختصر في النطق. Memang banyak sekali kita temukan di kitab-kitab hadis seperti rumus-rumus itu, maka tidak sepantasnya kita membacanya dengan ringkasan tadi. Seperti kalau kita membaca kitab hadis Bukhari ada tulisan sana. Yang dimaksud sana ini adalah haddasana. Jadi secara tulisannya hanya sana, tapi ketika kita ucapkan harus dengan membaca haddasana. Begitu juga di kitab-kitab fikih. Mungkin kita mendapatkan di kitab fikih ada rumus tulisan hajim. Tapi ketika dibaca jangan dibaca hajim, tapi yang dimaksud adalah Al-Imam Ibnu Hajar. Atau kita temukan rumus daripada kitab fikih mimrad, maka yang dimaksud adalah Al-Imam Romli. Yang jelasnya ketika kita mendapatkan rumus seperti itu di kitab apapun, boleh kita hanya menulis saja, tapi membacanya harus dengan lengkap. نعم كذلك قد يوجد في بعض كتب الحديث حاء، هذه تكتب حاء لتحويل السند، فيأتي بها حاء لتحويل السند
فإنما هو اصطلاح كتابة الحاء أو نحو ذلك من الحروف اختصارا في الكتابة، فلا ينبغي أن يختصر في النطق حتى إذا سمع مستمع لهذا الكلام يفهم معناه عند استماعه. Begitu juga kita temukan di dalam kitab-kitab hadis seperti rumus H. Yang dimaksud di sini adalah tahwil, ya, memindah dari satu sanad kepada sanad yang lainnya. Maka seperti yang sudah disampaikan beliau tadi, tidak pantas kalau kita membaca kitab hadis hanya rumusnya saja. Dari segi tulisan tidak apa-apa, tapi ketika kita membacanya harus membaca dengan jelas, biar orang yang mendengar bisa memahami apa yang kita baca. وهكذا في كتب الحديث كثير من الاصطلاحات كما إذا عبروا بحديث متفق عليه أي رواه البخاري ومسلم، وإذا عبروا رواه يكتب حرف الدال أي رواه أبو داود، حرف النون رواه النسائي، حرف خاء رواه الإمام الخطيب، وهكذا كثير من الاصطلاحات. هاء أي رواه ابن ماجه. Begitu juga banyak ditemukan di kitab-kitab hadis dalam perawian. Seperti kita temukan di dalam hadis muttafaqun alaih, maka yang dimaksud adalah Imam Bukhari wal Muslim. Atau kalau misalkan ada tulisan nur yang dimaksud adalah Imam An-Nasai. Atau di situ ada huruf H yang dimaksud adalah Imam Ibnu Majah. Atau Imam Kha dan Khata yang dimaksud adalah Al-Imam Al-Khatib. Jadi dari segi tulisan tidak apa-apa kita meringkasnya, tapi dari segi ucapan maka harus kita baca dengan lengkap. نعم. وهناك اختصار مذموم كما يفعله البعض في كتب الحديث، وذاك غير محمود. يختصرون في قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، يقولون ذلك يختصرون صلى الله عليه وسلم بحرف الصاد، ذاك اختصار مذموم. أو يقال صلعم أي صلى الله عليه وآله وسلم، ذاك اختصار مذموم، بل أن من أول من كتب ذلك شلت يده والعياذ بالله. Tetapi ada penulisan yang ringkas tapi tidak baik, tidak pantas untuk ditiru, seperti qala Rasulullah SAW. Maka sallallahu alaihi wasallam seharusnya ditulis dengan lengkap. Tidak boleh kita tulis dengan ringkas seperti kita tulis sok, atau dengan tulisan ringkasan yang lain sol'am. Maka penulisan seperti ini adalah sebuah perbuatan yang tidak baik, tidak terpuji. Seharusnya kita tetap harus menulis lengkap sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang pertama kali menulis sol'am ini tangannya telah cacat. cacat, setruk. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ما صلي علي في كتاب، أي من كتب الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في كتاب، ما زالت الملائكة تصلي عليه ما دام اسمي في ذلك الكتاب، فإذا كتبت صاد حرمت ذلك الخير وذلك الأجر والثواب. Maka barang siapa yang bersalawat kepada Nabi kita Muhammad SAW dengan tulisan, selama tulisan itu ada di bukunya atau ada di kitabnya, maka selama itulah malaikat bersalawat kepada yang menulis. Misalkan kalau kita menulis sallallahu alaihi wasallam dengan short saja, maka telah hilang bagi kita sebuah pahala, hilanglah bagi kita sebuah kebaikan. Maka ini sebuah kerugian yang sangat besar. إذا قرأنا في كتب الحديث فعلينا عند حضور قراءة الحديث بالتأدب التام والاستماع لحديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا أشكل علينا حديث أو كلمة في حديث أن نسأل ليكون فائدة في تلك الجلسة، وتكون قراءة تعبدية وقراءة كذلك للفائدة والاستفادة من حديث النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Dan sepantasnya ketika kita membaca atau mendengarkan daripada hadis-hadis Nabi, yaitu untuk menjaga adab kita, yaitu dengan betul-betul mendengarkan daripada hadis yang disampaikan oleh si pembaca, duduk dengan tenang, tidak ada yang bicara atau bercanda. Maka sepantasnya kita untuk menjaga adab tersebut, jangan sampai kita hilang daripada adab mendengarkan hadis. فإن الإمام البخاري ألف صحيحه وما كتب حديثا فيه إلا بعد أن صلى ركعتين لله سبحانه وتعالى. Dan Imam Bukhari tidaklah beliau menulis satu hadis kecuali beliau sholat dulu 2 rakaat. وكان رضي الله تعالى عنه حريص على أخذ الحديث عن الثقات، إذ أن من نسب إليه الكذب بعد ذلك يقال هذا من الشواذ ومن الكذابين، فما تصح رواية عن كذاب أبدا. Dan Imam Bukhari beliau betul-betul menjaga daripada hadis-hadis yang beliau dapatkan. Kalau beliau hanya mengambil hadis daripada orang yang betul-betul dipercaya, orang yang adil, sebagaimana disebutkan kitab mustalah, beliau tidak mengambil jika ada orang yang ada kekurangan atau pernah bohong, untuk menjaga daripada kesahihan hadis tersebut. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يزال أحدكم يتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. لا يزال أحدكم يتحرى الكذب. Sebagaimana disebutkan, senantiasa seorang hamba itu berbohong, maka dia nanti akan ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang suka berbohong. ولهذا كان الكذاب ملعون بنص القرآن الكريم. Dan orang yang suka berbohong ini dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan firman-Nya. بعض الناس يجد في الكذب مخرج من تصرف أو من ذنب ارتكبه، لكنه يكذب، فبعد ذلك يتخلص من ذلك المأزق، لكنه يكون ملعون عند الله سبحانه وتعالى، أي مطرود من رحمة الله. Sebagai manusia, dia berbohong untuk keluar dari sebuah masalah, entah dari pekerjaan atau yang lainnya. Ya, mungkin dia dengan permasalahan tadi sudah selesai dengan berbohongnya, akan tetapi dia tidak lepas daripada Allah Subhanahu wa taala, maka dia telah dilaknat oleh Allah karena sifat bohongnya tadi. فلا ينبغي لك أن تكذب أبدا حتى وإن كان الكذب في خلاص لك، إنما تأتي بالصدق فيجعل الله في ذلك الصدق نجاتك في الدنيا وفي الآخرة. Maka janganlah menjadikan kebohongan ini sebagai jalan keluar atau melepaskan diri dari sebuah masalah. Tetaplah kita jujur, karena jujur ini kita akan mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. كان بعض الأولاد يرعى الأغنام، وكان عند رعيه الأغنام مع أغنامه أراد أن يصفط مع أهل قريته، يعمل صفطة، فطلع على شجرة وقال وصاح بأعلى صوته الذئاب الذئاب أدركوني الذئاب، فظن الناس أن الذئاب قد هجموا عليه وعلى غنمه، فتركوا أعمالهم وجاءوا يدركونهم، فلما جاءوا إليه قال لهم إنما كنت أضحك معكم، يعني صفطة. فثانيا بعد أيام جاءه الذئاب وحاطوا بغنمه، فصاح بأعلى صوت الذئاب الذئاب، فقال الناس اتركوه إنما هو ذلك الولد الكذاب، فلم يدركه أحد حتى أكل الذئاب غنمه، وجاءوا وقد وجدوا ذلك الصبي يبكي، ما بالك؟ قال أكل الذئاب غنمي ولم يدركني أحد، قال لما أنك قد كذبت أولا لم يصدقك أحدا ثانيا. Diceritakan bahwasanya ada seorang anak pengembala kambing. Ya, dia sudah mempunyai niat untuk melakukan sebuah sopto, bercanda. Akhirnya anak gembala ini naik ke atas pohon. Setelah naik ke atas pohon, teriak, ada serigala, ada serigala, ada serigala.
Akhirnya masyarakat yang di sekitar tadi mendengar, akhirnya mereka meninggalkan pekerjaan mereka untuk menolong si anak dan kambing tadi. Ternyata sampai di tempat tadi tidak ditemukan yang namanya serigala. Bahkan anak gembala itu mengatakan Anda cuma bercanda saja. Setelah beberapa hari si anak tadi melakukan Setelah beberapa hari, ternyata datanglah serigala mengelilingi kambing-kambing. Akhirnya anak tadi teriak lagi, serigala, serigala, serigala. Kemudian masyarakat sudah biarin aja. Kemarin dia sudah membohongi kita, biarin aja dia, karena sudah bohong. Akhirnya habislah kambing tadi dimakan oleh serigala dan anak gembala tadi menangis. Kemudian dengan anak kecil tadi kemudian bertanya, kenapa kamu nangis? Ya, kambingku sudah dimakan serigala tadi. Tidak ada yang menolongku. Iya. Kenapa tidak ada yang menolongku? Karena kamu pertama tadi sudah bohong. Akhirnya masyarakat mengenal kamu adalah tukang bohong. Ketika kamu teriak kedua kalinya serigala, maka masyarakat tidak ingin menolong kamu karena kamu sudah punya sifat bohong. البلد وارتكب الأخطار وقطع الصحاري الجفار حتى بلغ لذلك الرجل ليروي عنه حديثا واحدا عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فلما جاءه فإذا هو ينادي ناقة له ويبها وعاء فخليا يوهمها أن فيه طعام حتى لما تأتي يمسك بذلك الوعاء طعام فرجع ولم يروي عنه حديثا. فقال إذا كذب على بهيمة فكيف آمنه على حديث النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فإذا كان الكذب جريمة من سائر الناس فمن طالب العلم جريمة أي جريمة مضاعفة إذا صدر المعصية أو المخالفة أو الكذب من طالب العلم. Al-Imam Bukhari beliau sangat berhati-hati dalam meriwayatkan hadis. Bahkan beliau ketika mendapatkan sebuah hadis dari perawi hadis, walaupun dimanapun perawi tadi tinggal yang sangat di negeri yang sangat jauh, maka beliau akan menempuhnya. Walaupun harus melewati hutan atau padang pasir atau yang lainnya, beliau akan mendatangi perawi tadi. Suatu ketika beliau berjalan untuk mengambil hadis dari perawi tersebut. Ternyata dilihat dari kejauhan, perawi tadi mempunyai onta dan membawa sebuah wadah. Akhirnya onta tadi dipanggil, dengan tujuan membawa wadah tadi dikira ada airnya, padahal kosong, tidak ada airnya. Akhirnya dipanggil onta tadi dan datang onta tadi dan diambillah tali onta tadi, kemudian dipegang dan isi wadah tadi tidak ada airnya, dan akhirnya tidak minum ontanya. Ketika melihat seperti itu, Imam Bukhari langsung tidak mau mengambil hadis dari orang tersebut. Beliau mengatakan dalam dirinya, bagaimana orang ini bisa dengan binatang saja sudah bisa berbohong, apalagi dengan hadisnya Nabi Muhammad SAW. Bagaimana kita bisa percaya apa yang telah dia sampaikan sedangkan dia telah berbohong? Ini adalah sebuah kejelekan, sebuah dosa. Lebih-lebih lagi kata beliau seorang penuntut ilmu. Tentunya kalau ada penuntut ilmu yang punya sebuah kejelekan yang sangat besar. فالعلم إذا لم يبنى على أدب مع الله وعلى تربية حسنة لا يثمر في القلب نورا. Ilmu jika tidak dididik, tidak dibarengi dengan pendidikan yang baik, tidak dibarengi dengan adab, maka tidak akan menimbulkan di dalam hati. Pun telah menghafalkan Al-Quran, dan beliau pada usia 10 tahun telah menghafalkan hadis Muwatta daripada Imam Malik. وأذن له مشايخه في الإفتاء وهو ابن 15 سنة، فقال له أحد مشايخه وهو مسلم بن خالد الزنجي: يا شافعي إني أرى عليك نورا، أي نور العلم، يتلألأ على وجهه.
فلا تطفئه بظلمة المعصية، فإن المعاصي تطفئ ذلك النور، ولا زال ينطفي ويقصر حتى يتحول ذلك النور إلى ظلمة والعياذ بالله. لكن يزكو العلم بالعمل به وبطاعة الله، وهكذا ينبغي لطالب العلم أن يحرص على الواجبات، بل يحرص على المندوبات وترك المكروهات كحرصه على فعل الواجبات وترك المحرمات. Dan Imam Syafi'i pada usia 15 tahun beliau sudah diizinkan oleh guru-gurunya untuk memberikan sebuah fatwa. Kemudian di antara gurunya adalah Imam Waqi mengatakan kepada Imam Syafi'i, wahai Syafi'i, ما ذكرنا وكيع، منين جبت اسم وكيع؟ ما ذكرنا وكيع نحن. الزنجي. Al-Imam Zinzi mengatakan kepada Imam Syafi'i, wahai Imam Syafi'i, هو يحفظ وكيع بس sesungguhnya هو يحفظ وكيع هو. Sesungguhnya aku mendapatkan di dalam wajahmu ini sebuah cahaya yang telah menerang. Maka janganlah engkau padamkan cahaya tadi dengan maksiat. Karena sesungguhnya ilmu itu adalah bertambah dengan cahaya tadi, akan bertambah dengan amal. Janganlah kamu padamkan ilmu tadi dengan perbuatan maksiat. Ketika melakukan maksiat, cahaya tadi akan berkurang, terus berkurang sampai menjadi gelap. Kalau sudah gelap, maka sulit untuk mendapatkan ilmu. Maka sepantasnya bagi thalibul ilmi untuk menjaga yang namanya kewajiban, dan juga untuk lebih semangat lagi, lebih giat lagi melakukan yang sunnah dan meninggalkan yang makruh, sebagaimana dia melakukan kewajiban dan meninggalkan yang namanya haram. العلم ليس مجرد مظاهر في المجالس وضحك في المجالس يذهب بركتها. Ilmu itu bukan sekadar daripada kita meninggalkan yang namanya bicara atau sabda atau yang lainnya di dalam sebuah majelis. فالذي لا يحترم مجالس العلم يخاف عليه سوء الخاتمة والعياذ بالله. Dan orang yang tidak menghormati yang namanya sebuah majelis ilmu adalah sebuah yang baik, bagus. Tapi kalau tertawa bukan pada waktunya, ini termasuk bagian daripada adat yang tidak baik. إذا نحترم مجالس المشايخ ومجالس المعلمين والمدرسين، إذا لا نحترم مجلس الله ولا مراقبة الله سبحانه وتعالى لا تكون لها محل في قلوبنا. Jadi orang yang tidak menghormati daripada majelis-majelis masyayikh atau majelis-majelis zikir yang lainnya, maka orang tersebut tidak ada, mustahil ada di dalam hati-hati guru-guru mereka. العلم ليس مجرد عمامة وجبة ولحية، لا، العلم أخلاق، العلم آداب. بهذه الأخلاق بهذه الآداب تزكو العلوم وتزداد وتشرق نورا في القلوب. Ilmu itu bukan sekedar kita memakai imamah atau jubah atau gamis yang lainnya, tapi ilmu itu adalah sebuah adab. Maka dengan adab itu ilmu tadi akan bertambah, ilmu tadi akan memancarkan cahaya di dalam dirinya. فلا بركة في علم لم يصحبه أخلاق حسنة، معاملة حسنة مع زملائك، معاملة حسنة مع مشايخك، معاملة حسنة مع أرحامك، معاملة حسنة مع جيرانك. فإن لم تكن لك تلك المعاملات الحسنة والأخلاق الحسنة فلا بركة في طلبك للعلم ولا في تعلمك ولا تعليمك. Maka tidaklah mendapatkan sebuah keberkahan dalam menuntut ilmu kalau kita tidak bermuamalah dengan orang, dengan siapapun, dengan teman atau dengan tetangga, dengan muamalah yang baik. Maka beliau mengulang kembali, kalau kita tidak mempunyai akhlak yang baik, maka tidak ada keberkahan dalam menuntut ilmu kita atau mengajar kita. وإنما يثبت العلم بالعمل به ويزداد بتعليمه لغيره. Dan tetaplah ilmu itu dengan mengamalkannya dan akan menjadi sebuah manfaat dengan mengajarkan ilmu tersebut. الله يعلمنا ما جهلنا ويوفقنا العمل بما علمنا ويرزقنا الإخلاص فيما علمنا وفيما عملنا.
Ya Allah, berikanlah kepada kita semua al-ilm apa yang tidak kita ketahui, dan berikanlah kepada kita taufik, minta taufik kepada Allah dan ikhlas apa yang telah kita lakukan. اللهم يا من وفقه الخير الخير وعانم عليه وفقنا الخير وعنا عليه. اللهم علمنا ما جهلنا وفقنا العمل بما علمنا الإخلاص فيما علمنا وفيما علمنا. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وحققنا بالاستقامة يا رب العالمين. خذ عن كل خلق ذي وحنا بكل خلق حميد كريم، وعرفنا وقمنا علمنا كل أدب كريم، ووفقنا لمعرفة الحقوق ووفقنا لأدائها، وعرفنا حق الوالدين ولأدائها وحق الأرحام ووفقنا لأدائها، ووفقنا لحق معرفة حق نبيك والقيام به وحقك والقيام به يا رب، وعلمنا كل ذي حق ووفقنا للقيام بجميع الحقوق على ما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا رحيم يا رحمن يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت، شهادة عند المغفرة بعد المعفو عن الحساب، وجوازا على الصراط ونصيبنا الجنة. رزقنا اللهم النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.